حصيده، من اول حصيده بيضربها بس على الطرف، بينزل فيها للساقي هنيك، بعدين بينزل على حاله مشان ما تسبق هونيك الساقي. اهم شيء هو هيك بس طلعت شايف محل الدغ. هذا كرج يعني لو نزلوا هالبلدوزر.